السلام عليكم ورحمة الله. قبل مشاهدة هذا الفيديو لا تنسى نشره مع زملائك والاشتراك في القناة إن لم تكن من المشتركين، فلدينا حتما فيديوهات تعجبك. نمشيو دابا ليكزيرسيس نيميرو 2. Maintenant passons à l'exercice numéro 2. ABC est un triangle isocèle. Isocèle هي متساوي ساقين. En A, M le milieu, منتصف, de BC. Le point D est le symétrique du point A par rapport au point M. مطلوب منا هو construire la figure. عاودو نقراو. ABC est un triangle isocèle en A. يعني نرسمو مثلث متساوي ساقين في A. M le milieu de BC. نرسمو الميليو تاع BC. Le point M est symétrique par rapport le point D est le symétrique du point A par rapport à M. كنهضرو على la symétrie centrale. نتبعو معايا نديرو الشكل. في la figure on commence par BC. نرسمو واحد segment BC. par exemple هادي نسميوها BC. voilà BC. puis باش نرسمو البوان A خاصنا نستعملو الكومبا. ركزو معايا، ها هو الكومبا. غنجي حتى لهنا ناخد واحد القياس مزيان، ما يكونش هاد القياس اللي في الكومبا قلت القياس بي سي يكون اقل من القياس بي سي، ياك. ونجي حتى لهنايا ونرسم هاد لا ميثود اوب. في ناخد عاوتاني الكومبا نديرو في لو بوان بي، في نجيبو حتى لهنايا ثم نرسم اوب. اي فوالا. دابا هاديك البوان اللي لقينا هي هاديك البوان اللي لقينا دابا هي البوان ا. هادي دابا هي البوان ا. فوالا. دابا غنرسمو لي دو سيغمون A B و B C. إذا غادي تصير ما بين هنا وهنا بحال هكا وحتى السيغمون الآخر. إذا غيكون عندنا ميم ميزور، غيكون ميزور A B إيكال أو ميزور A C. إذا هذا هو لو فيغور. نزيدو نكملو دابا M لو ميليو دو B C. الميليو ديال B C حنا كنعرفو الميثود باش كنشوفو الميليو. نورمالمون كناخدو الميركار وكنرسمو هذا وكنرسمو واحد اخر هنا. سينو يمكن ليك فقط دير لا بروجيكسيون اورتوغونال. اذا يمكننا نديرو ليكار ياك ونديرو لا بروجيكسيون اورتوغونال. صغير هادشي. فوالا. نجي حتى لهنا وندير لا بروجيكسيون بحال هكا. تجيب ليكار ودير او ودير لا بروجيكسيون اورتوغونال ديال البوان ا سور بي سي. هاديك غتكون هي البوان ام. فوالا كوم سا tout simplement. فوالا. هاد لو بوان هادي اللي لقينا هي البوان ام. هنا دابا لو بوان ام بطبيعة الحال غتكون هي الميليو، سيتادير هاد القياس كيساوي هاد القياس، وهنا لو بوان ام. تخي بيان. قال لنا لو بوان دي est le symétrique du point A par rapport à M. tout simplement غتجيب البيركار. Voilà, comme ça. Désolé. تاخدو كلو غتجيبو هنا ديرو في لو بوان ام وتاخد هاد القياس اللي كاين هنا. تقاد هادشي مزيان بطبيعة الحال. القياس اوب. هاد القياس هذا غادي نديروه في الجهة الآخرى هنايا. فوالا غنرسم اوب. تخي بيان. من بعد غتاخد المسطرة ياك وترسم. فوالا. بهاد لا ميثود بحال هكا وترسم حتى يتقاطعو ليك هادو هنايا. فوالا. هاد لو بوان هادي لقينا دابا هي لو بوان دي. هنا دابا غيكون لو بوان دي. اي فوالا. دابا دي هي لو سيميتريك دو ان بارابور ا. ودابا تكمل هاد الكوادريلاتير وصافي وانت كملتي. غنسيرو ما بين هذا وهذا وما بين B و D. Et voilà, هذا هو الفيغور. نمشيو دابا للسؤال الثاني. من بعد ما رسمنا لا فيغور، ها هو جبت لكم لا فيغور هنايا مقاد مزيان. قال لنا montrer que ABDC est un losange. losange هي معين. اتفقنا؟ إذا montrons que ABDC est un losange. Très bien.
Il suffit de montrer que ABDC est un parallélogramme, puis fait deux côtés consécutifs, juste الأضلاع متابعين متقايسين. Donc أولا نمونطريو بلي هو بعدا parallélogramme. إلا بغينا نمونطريو بلي هو parallélogramme سهلة، غنمونطريو بلي هاد M، هاد لو بوان M هو لو سونتر ديال الرباعي ABDC، هو لو سونتر، وهاد لو سونتر هذا هاد لي دو دياغونال عندهم ميم سونتر، يعني القطران عندهم نفس المنتصف، ياك؟ إذا غنجيو غادي نديرو أونا D et le symétrique de A par rapport à M. Donc, M est le milieu, il y a le montasaf, et le milieu de AD. هذه نسميوها العلاقة واحد. إذن هذه la relation numéro 1. Relation 1. Et on a M est le milieu de CB. CB ou la BC بحال بحال. هذه نسميوها la relation numéro 2. 2 1 et 2. هاد لي دو رولاسيون كيعطيونا بلي هاد الرباعي هذا ABDC عنده لي دياغونال كيتقاطعوا في ميم ميليو، يعني عندهم نفس المنتصف. ال ABDC est un parallélogramme. كتبوها مزيان. دوزيام est un parallélogramme. إذا حنا بينا دابا بلي parallélogramme et on a AB égale à AC. En effet, ABC est isocèle. مادام هذاك المثلث ايزوسيل متساوي الساقين، مسافة AB كتساوي AC، إذا هذا باراليلوغرام وعنده جوج ديال الأضلاع متابعين متقايسين. إذا هذه لا بروبريتي كاينة عندنا. إلا كان عندنا رباعي باراليلوغرام وفيه جوج الأضلاع متابعين متقايسين، دونك فهو معين. إذا يمكننا نديرو دو أو بيان دونك ABDC est un losange. صافي، هادشي اللي غادي دير.